اذا اخواني اخواتي، معي احدى المشاركات في سباق 5 كيلومترات غدا بمدينة الدار البيضاء. لاله، عرفينا بالاسم ديالك. حاجة سعيدة نبيل. سعيدة نبيل، غدا غتشاركي في سباق 5 كيلومترات. إن شاء الله. واش استعديتي شويه؟ مستعدة بمشيئة الله. وغتشاركي وغتكملي؟ غادي نكمل ان شاء الله. قلتي لي بانك لعبتي نصف ماراثون. لعبتو. فين بلاصة لعبتي؟ مراكش. مراكش، وكملتي؟ كملتو. ما شاء الله عليك. وكيفاش السباق ديال 21 كيلومتر؟ مزيان، الحمد شحال درتي لله. التوقيت؟ شحال تقريبا؟ كان انطلاقة مع 10 ودخلت مع 1:45. 1:50. 1:45. Donc درتي 1، 10، 11، 12، 4 سوايع في نصف ماراثون. السوايع. ايوا عرفتي، راكي خصك تريني باش ديري اقل من هذا التوقيت. إن شاء هذا. الله. وغدا 5 كيلو، شحال تقدري ديري؟ نقدر ندير فيها الا بغى الله ساعة ولا ساعة الا ربع. مزيان. إن قول لي شاء واش الله. هذا الحب تاع الرياضه، اللي حب باش تشاركي في التظاهرات الرياضيه، كيفاش جاك هذا الحب ديال انك تشاركي؟ انا منين كنت صغيره. آه. كانت في العمر ديالي 10 سنين، انا خالقه في عام 1945 في مدينة فاس. كيف فقدنا الاستقلال كنت مع فرقه الدفاع الرياضي الفاسي. ما شاء الله. كنت رياضي. تاريخ هذا. تاريخ ديال الرياضة هذا. نعم وليدي. وتزيد 1945. 45، دابا طالعه في 80 سنة إن شاء 80 الله. سنه. ان شاء الله. انا اول مغربية الان تنشوفها في l'âge ديال 80 عام وتشارك في سباقات نصف ماراثون وسباق 5 كيلومتر، وانت مدينة الدار البيضاء و10 كيلومتر. والسكن ديالك فين؟ ساكن هنا في الدار البيضاء. الدار البيضاء. آه. وتتمشي حتى لمراكش؟ انا من فاس نمشي لمراكش، نمشي لفاس، نمشي مع نزهه، بدوان، في الرباط، فين ما كان الماراثون هاني. فين ما كان السباق تتبعيه. ما شاء الله عليك وتبارك الله عليك. وغدا غندير معك حوار بعد السباق وغنجمع قبل السباق وبعد السباق، ونشوفك ان شاء الله في خط الوصول وناخذ معك تحياتي كلمه. واحتراماتي لرجال الاعلام والمنظمين وصاحب الجلاله، الله يشافيه ويعافيه. شكرا لك.